بياع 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 السريع طالع بياع بياع. شوادر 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 حزب الله، شوادر طالع نفرين، شوادر شوادر. كسرته، كسرت الغبرة. جناء الغبرة؟ لا مو صما، قبضت ترابه غبرة بصعافصة. يا معود يلا يلا لف الغراض بسرعة بسرعة، خلينا ننزف، يلا بسرعة يا معود. والله شو تعذر يا معود، هسه بدا الشغل تطلع البخاخات، خلينا نبيع على الربو. بخاخات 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 مصرية، وينهم اهل الربو؟ بخاخين بثلاثة، الحق يا ولد. استر يا ولد، بخاخات مصرية أصلية مصينية. اشتري اثنين والثالث هدية، اشتري اثنين والثالث هدية، بعد بعد، اشتري اثنين والثالث هدية. نلقى أهل الربو، نلقى أهل الربو. طالع مستشفى اليرموك، مستشفى اليرموك طالع على السريع أهل الربو. طوارئ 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 طالع طوارئ الكندي طالع نفرين طالع، وانا مال الربو طوارئ طوارئ. هذا دمش دمش قبل شرباية يد علاوي. جدة انا مو قلت لك خلي تجيب الكرويته ويانا، تشوف الناس كلها جايبه شرابيه. كم صار لك ويا الربو؟ 85. زين والله طولت لي هسه. تجيب انت كلمت ابو راح اموت. هذا ثاني نفس الايه. ادري شنو يا نرجيله تجيب. يا اخي يوم والثاني يقابل غبرة، يخلي يسوون لنا شارة، راح نفطس، المستشفيات ما تلحق بعد. اطالب باعتقال نزيه الفقر بنت الفقر، هي قالت بغداد جوا يخبط وينه؟ وذاك اليوم ماكلين واحد، والله والله حتى طاحظنا، والله طاحظنا من الغبرة والدرابه. امشي في ثلاث مسؤول بيهربوا، لو يجي المستشفى من تصير عجاجه بيوتهم ما يطب يتراب، من حيث شنو جامهم ما مكسر. عزيزي المواطن، شنو رأيك بالغبرة؟ والله يا عمي الغبرة غبرة، ايش ما نقول ونعترض. إذن الغبرة غبرة، ايش ما تقول وتعترض. إلى متى؟ إلى متى ستبقى هذه الغبرة؟ وإلى متى سيتوقف الهجوم الأغبر هذا؟ من قناة مغث نيوز، غياث الغثي. اسكت غثيث ابن الغثيث، احنا بيا حال هسه. يا ابويا ما بكم كيفكم مي، راح اطير يا الله. وطخت براس حنش بذيك الليلة يمشي عكس اتجاه العجاجة حتى يعرف مصدرها منين جاي، لأن بداخله إحساس إنه هاي العجاجة وراها سالفة، وسالفة كبيرة. ولزم السريع مال محمد القاسم وظل يمشي طول الليل. طفوهن كافي، شبعة وتراب، خلي يرتاحون شوية. سيدي لعبتها نشوة الكوكبة، ونشغل البنكات ونخلي الناس تتقلوط حويحة. لا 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 لا، لك شنو هالحكي غبي؟ التراب أحسن، هالنوب يروحون يظلون يشتون تكة وكباب ويطلعون مظاهرات كبابية، احنا حصة ما نوفر لهم النوب تكة وكباب. يا ملاعب الوالدين، لا اقول ماكو عجاجة من غير بنكة. سيدي بدلنا دهن وغاز للمولدات. okay okay يلا، let's go، let's go، يلا go go go. الو الو، هلا اخوي. هلا بالعزيز، وين انا؟ بنص الغبرة. شلون اخويا؟ ابو فسيل الله يساعدك. لا لا، على بختك عدل. اي بعدني عدل مثل الصل. اسمع ابو فسيلة، اريدك تحضر لي. غالي غالي والطلب رخيص خوي. باكر تجي تاخذهن، بس جيب وياك سيارة. وراح الريس دبر له بيه كم مدري منين ما منين، وجاب من صديقه ابو فسيله انواع البذور والحبوب، وجاب وياهن سماد مال الاول مو مال هالوقت، حتى دكسن مخبوط، وقام ينثر بيه باتجاه المدينة حتى يزرع ويقضي على التصحر. اخ علباتي يا غش والله بحصوايه. البارحة غبرة واليوم تمطر فصام، شنو الفيلم؟ سترك ربي، يوميا طلعت لنا سالفة جديدة بهذا البلد. هذا عبود كاتيوشا اللي سولفت لك عليه، هذا احسن واحد يقدر مدافع وهاونات وصواريخ كاتيوشا. وين الهاون اللي تريدون قدره؟ يلا بسرعة بسرعة، لأن متواعد على نصب 3 صواريخ كاتيوشا. عيوني كاتيوشا على كيفك، مو هاون، بنكة بنكة. اريدك تقدر لي بنكة عالجماعة، سنتر وعدل. بنكة؟ سالمين خوي رشيد، هذا صاحبك شبيه لاقف؟ لاقف براس الشارع، انت بس ديرها على الخضراء وهسه تفتهم. انا اريد اقصفهم بالدود. هي هي، عشنا وشفنا القصف بالدود يا عبود. سيدي الحقنا سيدي، الدود والجواد هجم علينا. شلون؟ ايه، ودوامين بغداد صارت كلها حدايق ومشاتل. كل المشاتل من جوا راسك يا حنش. ايه هذا ذا ما يقتلني ما يرتاح، كل هاي البلاوي من وراك حنش. ايه سيدي، هو عوف مكان البنكات وفوها كلها علينا. اذا ما شدت على البنكة انا مو صبيح ابن امي وابويا. نروح نعتقله سيدي. لك خل نقنع هجوم الجراد والدود بالاول. اسمع، هسه تاخذ جماعتك وقبل للشورجة وتلم لي شكو نعال لاستيك بالسوق، واريده معاد من النوع الثقيل. سيدي سيدي، خلي نسوي مثل الجيش الروسي. شلون بالله؟ الأرض المحروقة ننوش بنزين ونحرق المنطقة كلها. لك تسكت، لا أصفقك بنعال وأسويك محروق صبعة. سيدي، حددنا مكان كبير الجراد وحاصرناه. عافية، وين هذا المكان؟ بشجرة الحامض مال القصر. لا لا، كل شي ولا شجرة الحامض مال القصر. بابا، هاي شجرة المزة، لا حد يقترب منها. ويلا امشوا بسرعة، جيبوا كل النعالات ولحقوني. هكذا احتفل الناس بالرئيس الذي أحال الغبراء إلى خضراء، فيما باتت تعرف الخضراء بالجرداء، في عملية حملت توقيعه أيضا. من فوق النخل فوق، ولقناة مغثة نيوز، غياث الغثيث. منا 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 كلها منا، مصايبنا وطلايبنا كلها منا.